السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحة جيدة. معكم مطبخ رضا البسيط. وصفتنا اليوم بريوش مالح كيجي لذيذ بحشوة اقتصادية. عندي 400 غرام ديال الدقيق الابيض نوعية جيدة، عندي معلقة ونصف خميرة فورية لان الجو دابا بارد، الملح كتبقى على حسب الذوق. غادي ندير بيضة كاملة، نصف كأس زيت المائدة ممكن تعوضوه بالزبدة، معلقة ديال سكر حبيبات، وغادي نجمع بكاس ديال الحليب ديال العنبة نعجن ونعاودو نتلاقاو. انا دخلت فيها تقريبا كاس لاروب. غادي نجيب معلقة مع امراش ديال الزبدة ونعاود ندلكها بها. من دخلت فيها الزبدة هذا هو القوام ديالها. غادي نخليها تختمر، نغطي عليها ونخليها تختمر حتى يتضاعف الحجم ديالها ونعاودو نتلاقاو. غادي ندوز نحضر معكم الحشوة. درت تقريبا واحد 4 المعالق ديال الزيت، 2 بصلات متوسطين مشلضين، الملح والابزار على حسب الذوق، معلقة ديال فلفلة حمراء صغيرة. انا ضفت قليل من الفلفلة كانت عندي مقطعة باش نخليها ضايعة. ضفت اللحم المفروم، وبعد ما تشحرات لينا الحشوة هذا هو القوام ديالها. غنخليها على جنب وندوزو للعجين. بعد ما اختمرت ضاعف الحجم ديالها كما كتلاحظوا، غادي نفرغوها من داك الهواء اللي كيكون فيها في الداخل، وغادي نوضعها على سطح العمل. وغادي نقطعها الى قطع متساويه. انا غادي نستعن غير بالسكين، ممكن تستعنوا بالميزان اللي ما قدش يقطع قطع متساويه. بهذه الطريقه كنظن الطريقه واضحه ومفهومه. غادي نصايبهم على شكل كويرات. غادي نجيب واحد البلاطو غادي نديرهم فيه ونخلي الاولى. غادي نستعن بالدلاك، ما غاديش نرش بالدقيق. ممكن تستعنوا بالدقيق بالحق ما تكتروش، قديتوا تعاملوا معاه بحال هكا بلا ما ترشوا. تعاملوا معاه ماشي مشكل، واخا تبقى تلصق ليكم في الدلاك كتحاولوا معاه تعطوها الخاطر. هذا هو الشكل ديالها. كنحصلوا على شكل دائري. غادي نجيب سكين، ممكن تستعنوا الجراره، وغادي نحيد هاد الاطراف، ما غاديش نرميهم، غادي نحتفظ بهم. وكنقطع 6 اشرطه من هاد الجهه و6 الاشرطه من الجهه الاخرى. كنتمنى الصوره تكون واضحه كما كتلاحظوا. غادي نجيب ديك العجينه الزايده اللي قطعت، غادي نديرها في الوسط باش ما كتخرجش الحشوه، ومنها نيت ما كتبقاش ضايعه كما كتلاحظوا. غادي ننزلها بهذه الطريقه. عندي فرماج حمر محكوك نسيت ما وريته لكمش كما كتلاحظوا في الصوره. غادي نديرو فوق من الحشوه اللي عندي. غادي نجيب واحد المعلقه ديال اللحم المفروم اللي وجدت، وكنوضع فوق منه الفرماج اللي حكيته بهذه الطريقه، وكنبدا نشبك بحال الضفيره. طريقه مفهومه وواضحه بكل سهوله. انا كنحاول نزرب الفيديو باش ما يجيكمش ممل. وكنجمع الاطراف بكل سهوله وكنستمر حتى كنسالي الكميه كامله. غادي نعاود معكم وحيده اخرى. كما كتلاحظوا انا طويت الكاغيط على 2 باش ما يقطعوش ليا السكين. كما قلت لكم ممكن تستعملوا الجراره. كنقطع من هنا ومن هنا كما كتلاحظوا. هنايا الا لاحظتوا راني كنت نسيت هاد العجين وحطيت الحشوه، من بعد عاد حيدتها وجدت داك العجين اللي كنحيد من الاطراف. غادي نستمر بنفس الكيفيه. الحشوه من بعد ندير الفرماج وكنسد بهذه الطريقه. كنبقى نخالف اشرطه كما كتلاحظوا في الصوره. كنتمنى تكون الصوره واضحه. وكنستمر حتى كنسد العجين بكل سهوله، وكنوضعهم في واحد الطاوه اللي غتدخل الفرن. كنخليهم يختمروا 15 دقيقه حتى ل 20 دقيقه. بعد ما اختمروا كندهنهم بالبيض بهذه الطريقه. انا ديجا دخلت الطاوه نسيت ما صورتش معكم. غادي ندهن معكم هادو اللي تبقاو وكندخلهم على عافيه متوسطه حتى يتحمروا من الجهتين. بعد ما تحمروا لينا هذا هو القوام ديالهم. لاحظوا كيفاش كيجيو هشاش كيشهيو كيفاش تحمروا.
غادي ندوزو نوضعوهم في طبق التقديم ونعاودو نتلاقاو. وهذا الشكل ديالهم النهائي بعد ما كنقدمهم بالصحه والراحه. كنتمنى تجربوهم، ما تبخلوش عليا بالاشتراك في القناه والضغط على الجرس. غادي نفتح معكم وحيده تشوفوها كيفاش كتجي من الداخل. لاحظوا معايا هذا هو القوام ديالها، كيجيو كيشهيو وكينفعوا بزاف في الكوتي ولا في ايام رمضان، كيجيو غزالين. جربوهم وردوا عليا. دمتم في رعاية الله، والى وصفة قادمة ان شاء الله.